استدعاء الجمعيات انهم يصيفطوا الناس ديالهم، يعني غدير لهم واحد formation au sein ديال le consulat، على شرط انهم هذا ال service يكون gratuit. وفعلا جات شي جمعيات صيفطت الناس ديالها، لان الاشكال كيفاش كاين دابا هو هذاك، يعني خاصك اولا تسجل في هذاك le site، تحط les documents nécessaires وتدير الخدمه. يعني الخدمة اللي كان كيدير موظف في القنصوله ولات كدار كلها على الانترنت، وكاين فيها شوية ديال الصعوبه. Alors هاد la formation دارت، المشكل ما شيئا تحل، ولكني باقا الصعوبة هي فين؟ في الرد. ملي كيجي عند القنصليه كيشوفوا شكون اللي عنده الاسبقيه، شكون اللي كذا، mais هاد المسالة شي شوية ما مضبوطاش. على اي، حنا راه غاديين مع القنصليه ديال بولونيا. كنقول لكم على بولونيا، انا في ايطاليا، ما كنعرفش القنصليات الاخرين، ولكن باقي كنسمع بان الهراج والصداع على هاد le rendez-vous. هو هاد le rendez-vous c'est bien، يعني تحيدات ديك الجقله اللي ولات في القنصليات، وتحيدات داك سوق عكاظ اللي كان كيداروا في القنصليات، اللي جاي الخضراء بوهاريها. يعني القنصليه ولات عندها واحد شوية ديال الهيبه. Mais contrepartie، خليني غير نكمل لكم الله يخليكم، contrepartie هو انه المسالة ديال الوفاة والمسالة ديال اللي القضايا المستعجله، طلبنا يعني القنصليه ما تدخلهاش هذه المسالة ديال الاعتبار ديال ال rendez-vous، تاخذ كذا كذا. فشيئا ما كتحل. نتمنى ان كاع الاخوان ولا كاع الجمعيات اللي في اوروبا ينهجوا هذا الطريق هذا، يعني باش يسدوا الباب على البيع والشراء في هذا ce qu'on disait le rendez-vous، يفورميو الناس ديالهم ويساعدوا الناس اللي ما عارفش يقضي شغلو par internet. هذه من جهه. من الجهة الثانيه، القضية ديال les vols، هو كانت عندنا نفس المشكل في بولونيا، ولكن دابا كما قالت الاخت قبيلة فاطمه، ما عرفتش الاسم ديالها، انه فعلا الا ما كانش الربح ديال الشركة راه ما كتدخلش. واي شركة ديال الخطوط كتكالكولي الا كانت مثلا شي مدينة فيها مطار عنده liaison مع المغرب، كاين واحد البعد حتى ل 100 كيلومتر، 120 كيلومتر، يعني ما كيديروش في هذيك المدينه، كيخليو يعني هذيك المدينة اللي فيها l'aéroport قريب لهذه المدينة اللي 120، ça peut كيكون قاضي الغرض. ولكن كاين les vols charter. Les vols charter هما اللي كيداروا في الصيف وكيديروا في العطل في راس العام عاوتاني. دابا الاشكال اللي كاين كما قال السي، نعم. اسمع. شو كمل السي طالبو. هي كان شي صوت شي واحد ما خطا غير مقصود. يلا سي طالبو. شد الميكرو ديالو. Pardon، بلاتي. الو، كتسمعوني؟ كنسمعوك السي طالبو، تنسمعوك. قلت لكم القضية اللي قال الحاج هي ديال la pétition، هذيك تقضي الغرض في حاله الى جمعتوا التوقيعات وكانت توقيعات مهمه، غادي تسلم الوزارة النقل، وكاين واحد المكتب خاص بهذا الشيء هذا كينسق مع الخطوط الملكيه، يعني مع الخطوط المغربية. ديك الساعة كيديروا واحد une validation على حسب يعني المهاجرين اللي كاينين في هذيك المدينه. وكما قالت الاخت عاوتاني ديال اسبانيا، يعني الى في حاله استعصى عليهم الامر كيديروا واحد ال convention. ما بين الشركات، سواء مع لوفتانزا، سواء مع راينير، سواء مع شي شركة اخرى اللي كتولي كدير هذا. وانا بغيت نقول لكم يعني في هذا النطاق اللي كتكون ديال مراكش، كاين مراكش كيجيو سياحيا. كنظن الا درتوا la pétition ديالكم وجمعتوا التوقيعات، راه ربما غادي تكون، الا ما قدروش يديروا طيارة ديال la RAM، غيقدروا يديروا مع هذوك الشركات اللي كيجيو لمراكش، مثلا يديروا كازا، escale في كازا، يحطوا الناس ديال اللي غادي الرباط، اللي غادي مراكش، اللي غادي كذا، وعاود يعني كتحل المساله. هذا في نظري. وغير حاجة وحده اللي شتينا اليوم، حنا عايش بعاد الناس ولا ثمانيه، للاسف في الاخوان الاخرين للاسف يعني ما داخليش بزاف. سي طالبو، بغيت نسولك واحد السؤال على la formation اللي قلتي درتو، كنت ديرها القنصليه؟ القنصليه، كتكلف بها القنصليه. مثلا كتجي واحد ال groupe فيه خمسة ولا ستة ديال الناس، كيريحوا مع واحد الموظف، كيوريهم في ال PC كيفاش كيتحط الطلب، كيفاش كيتحطوا الوثائق، كيفاش كيكون الجواب ديال القنصليه. La formation معنا في القنصليه؟ لا لا لا، هاد المسالة خاصكم تفتحوها مع القنصل. يعني تمشيو عند القنصل وتفتحوا معاه الطلب. يعني انا كنظن يوافق، والله اعلم. حنا القنصل يعني قدامنا حطينا هذا المشكل، يعني ساعدنا فيه بلا. والغريب في الامر كان واحد شوية عاوتاني حتى le délai ديال la réponse، يعني كتجاوب واحد السيد مثلا بغى يدير عقد الازدياد ولا بغى يدير la carte nationale هذا، وكنتي كتعطيه ديك 5 jours، une semaine. قلنا له ما كافياش، اعطيه le délai 3 mois ويحدد هو وقتاش بغى. ملي كيحدد هو، كيديروا واحد le planning، هذاك le planning هو ديال le rendez-vous اللي غادي يستقبلو. وفي الحمد لله ça marche مزيان. يعني هذا اقتراح اللي كنشوف يقدر يحل هذه المشكله. هو كان من الاحسن كانوا يخليو واحد النهار ولا يومين ديال الناس اللي ما قدرتش دير par internet تجي. القضية ديال التليفون، قلنا لهم دير التليفون، قال لك دابا التليفون ما بقى كيتحل حتى شي مشكل. ولا داروا التليفون، عرفتي شحال كتجي مكالمة في النهار؟ كاين اللي كيباغي غير يهضر وكيشد التليفون، كيبقى ساعة هو يشرح في شي حوايج اللي banal. حاجة وحده اللي قلنا لكم ما كاينش فيها ال rendez-vous، وهذه اكدنا عليها بالقوه، وهي الحالة ديال الوفاه، حاله الاعتقال، الحالات الاخرى اللي كتكون انسانيه وخاصها التدخل ديال l'assistance sociale. وراه طامة كبرى، راه انا كنشوف ما عرف على حساب ايطاليا ولا حساب في الاسبان عاوتاني وشي حاجة في بلجيكا، كاين نقص ديال assistance sociale للاسف. لان كنتذكر ملي كان واحد الوزير، السي عامر، اللي دابا هو واقيلا ambassadeur في la Belgique، كان دارت واحد الميزانية وخرجت فيها واحد ال formation تكونوا فيها شي ناس ديال ce qu'on appelle يكونوا responsables، يعني عندهم دراية بالعمل الاجتماعي، يكون assistant social بما يعني الكلمه. لان كاين المسائل ديال الطلاق، ديال الصغار، ديال الحارقين، ديال الوفيات، ديال هادي. حاجة اخرى اللي عاود طالبنا عليها، وهذا الشيء وكنا درنا فيها مراسله وحطيناها في البرلمان وترافعنا عليها وضربنا عليها، وهو il est temps ديال وليداتنا يخدموا في هذه القنصليات. بارك علينا ما يبقاو يجيبوا لنا واحد جايبين من شي مقاطعه كيسني وطبع في التنابر، ما عارف لا اللي لا هذا. بغينا نخدموا وليداتنا. وليداتنا دابا ولاو الحمد لله diplômés، enfin كنحيدوا داك l'handicap ديال اللغه. يعني مثلا واحد الوليد ولا بنيته تخدم في القنصليه وهي بنت المانيا، يعني عندها اللغه، ها l'handicap ديال اللغة تحيد، غيكون le rendement ديالها احسن من واحد جاي خصك تقلب له على السكن، خصك تعطيه double salaire، خاصك هادي، خاصك هادي. هادشي كامل خاصو يتخدم، ولكن هادشي كامل باش يدار خاص خدمه، خاص يعني كتابات، خاص مرافعه عليه عند الوزارات الوصيه. وباش نجيكم الصراحه، الوزراء عندنا. راه نتقال شوية، ما كيحركوش الملف. انا كنهضر لكم مثلا اليوم، حنا اليوم باقيين كنتصادعوا على la patente، يعني ال permis. يعني الناس ديال ايطاليا باقي عندهم هذا المشكل، كاع اللي خدا ال permis جديد 2020، من 2020 الى يومنا هذا، ال permis ات الجداد ما كيبغيوش يعترفوا ليه بال permis، ما كيبغيوش يديروا له la conversion، بيعطيو permis italien. وعشنا فيه مشاكل. كاين وليدات، الناس عندهم وليداتهم هما ساكنين في الجبل، خص يهبط وليداتو للمدرسه، خاصو يمشي للخدمه، خاص يعني. وكاين الناس المهنيين اللي عندهم transport تقطع له رزقو، يعني واحد ال catastrophe ما نقول لكم كيفاش. ايوا هذا الشيء اللي كاين. شكرا بزاف السي طالبو، دائما تبارك الله تغني الحوار بطريقة سلسه وتتقدم الحلول بالنسبة لهذه المشاكل هذه. خاصنا ان شاء الله نجمعوا هذا الشيء كي قلتي ونحاولوا التدافع. بالنسبة للنقطة ديال الناس اللي ماشي بزاف، مع الاسف هذا شوية بشوية ان شاء الله يكبر العدد، لان هاد البادرة درناها باش يكون عدد كبير ويكون عدد الناس لانهم يمكن لهم يتدخلوا ويغليوا الحوار. السي سعد، حنا دابا خاصنا نستغلوا الفرصه. السي شفيق خاصنا نحركوه، الا ما عطيناش ادوات باش يخدم ما غاديش يتحرك، ما تكونش عنده معلومات. دابا اي حاجة بغينا نديروها واي مشكل كذا غادي نسلموا له، هو عنده الولوج للوزارات، عنده الولوج في البرلمان، هذا الشيء كيمكن له غادي يحط. ولكن الا ما كانش عنده un matériel بين يدو راه ما ne peut rien faire. Exactement، هذا هو الغاية الاسمى في العمليه. والمسالة راه هي هرميه، يعني خاصنا حنا القاعدة نكون نحاولوا اننا نجمعوا جميع المعطيات، جميع المشاكل، ومن بعد ذلك ان شاء الله السيد الحاج يقوم بالباقي ان شاء الله. وهذا التدافع راه خاصو ضروري، زعما الى هدى الله الجميع راه الاخوان.